يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى معانا نوعين سمك، ان شاء الله الوصفة تبقى سهلة عليكم. طبعا مطبخ دنيا يا بنات. معانا بقى نوعين سمك. نوع طبعا هنعمله صينية يا بنات كده بالطماطم كده والبصل والثوم. ده بقى الطماطم بتاعت الصينية، وده الثوم يا بنات بقى بتاع الصينية، ومعانا بقى بصلاية. وده بقى النوع اللي احنا نقليه يا بنات، طبعا هنقليه كده في الزيت عادي زي ما احنا متعودين احنا نقليه. ده الثوم بتاعه. ومعانا بقى كزبرة. ناخد طبعا العيدان دي كده يا بنات بتاعت القلي. وده بقى السمك طبعا احنا فاتحينه. طبعا ده بتاع الصينيه فاتحينه بقى بالطول كده، وطبعا شقات من هنا يا بنات، شقين كده 3 شقات كده. شوف بقى قلبه عامل ازاي يا بنات. طبعا معانا بقى الفرشه بتاعتنا اللي انا عملت قبل كده في الفيديو معاكم، ودي بقى فرشه السحريه اللي بتخلي قلبه كده زي القشطه يا بنات. بصوا، حبيت بس اوريكم بقى، وان شاء الله لما انضفه اوريكم عامل ازاي. اتمنى بقى يا بنات تتابعوا الفيديو، ولو عجبكم بقى الفيديو تعملوا لايك واشتراك في القناه عشان طبعا كل جديد ان شاء الله يوصل لكم يا بنات. واتمنى بقى الفيديو يعجبكم وتتابعوه. كده بقى غسلنا بقى السمك بالفرشه اللي قلت لكم عليها يا بنات. طبعا نقعها بقى في ميه وخل ودقيق وليمون طبعا يا بنات، طبعا بتاع ربع ساعه كده. بصوا، عصره فيه بقى الليمون كده، ليمونتين كده او 3، والسمكه بتاع ربع ساعه كده. حبيت بس اوريكم بقى قلبي يا بنات عامل ازاي. بصوا، شوفوا بقى الفرشه جميله ازاي. ده بقى اللي بقول لكم عليه، الفرشه جميله جدا، بتخلي القلب بصراحه قشطه من جوه. شوفوا بقى التاني، يعني الفرشه ده بقى يا بنات تستاهل بقى منكم بقى لايكات كده حلوه. اجهز بقى يا بنات بقى الخلطه كده بتاعت السمك، التتبيله هنتبل بقى البانيه للسمكين، وارجع لكم تاني يا بنات. كده يا بنات طبعا احنا دقنا بقى التوم كله يا بنات. طبعا السمك ده او السمك ده دقنا كده في الهون كده، مش عايزين نكبر، اللي هو كده على طول زي ما انا دقيته. معايا بقى الورق بتاع الكزبره اللي قلت لكم عليه. هندوق بس دقه واحده كده بسيطه، مش ناعمه قوي، لان حاجات بسيطه يعني خطوتين بس كده بالشكل ده كده يا بنات. كده احنا لسه واخدين الورق، مش واخدين العصيان بتاعت الكزبره. بصوا بالشكل ده كده. بصوا يا بنات، طبعا بقى غسلنا بقى السمك التاني والسمك الاول بتاع الصينيه وبتاع القلي، مع انهم كده بالليمون كده والخل والدقيق كده والملح كده حبه كتار كده عشان الزفاره. بصوا، يعني مش محتاجه اكبر عشان احنا مش عايزين حاجه ناعمه قوي. بصوا يا بنات بالشكل ده كده كامل باش ما اطولش عليه. كده بقى نديت بقى الخضره كده بالشكل ده كده على التوم. بصوا معايا بقى ليمونه كده كبيره كده او ليمونتين كده وسط، نحصرهم بقى كده. طبعا القشر بتاع الليمون ده بقى اللي احنا غسلنا بيه السمك ده مش هنرميه خالص، هنحتاجه طبعا في الاخر. بصوا كده، اقول لكم يعني نحتاجه فين القشر ده. يعني تغسلي بيه السمك وبعد كده تغسلي مع السمك وتركني كده مع السمك زي ما انا ركناه كده، برضو لما نيجي نحتاجه للقلب هنطلعه. معايا بقى خلي يا بنات بتاع معلقتين كده، ومعايا زيت، برضو معلقتين. طبعا اساسي بقى اللي بنات التوابل طبعا الكمون نحط معلقه كده، ومعايا بهارات، معايا فلفل اسمر، معايا بقى الملح. نقلب بقى كل ده كده. نجيب بقى الاول السمك اللي احنا نقليه نتبله الاول، وده ما يتركن بتاع ساعتين كده او ساعه. بصوا، طبعا ندوب بقى الحدو بتاعي بنات. لا كده مظبوط. لسه بقى يبان بقى الخلطه بتاعتنا اللي هنحشي بها السمك. ده السمك طبعا اللي احنا نقليه، اول حاجه بقى نحشيه الاول ونركنه عشان ده مش هنحتاج دلوقتي. هنبدا بالاول في الصينيه. بصوا بالشكل ده كده، من بره بقى كده نطعمه كده من بره كده عشان برضه الحدق بتاعي من بره ومن جوه كده. شفتوا بقى قلبه عامل ازاي يا بنات، زي القشطه ازاي كده. والله يا بنات الفرشه دي جميله جدا،
احسن ما تعملي بايديكي وتعوري ضفرك ولا حاجه. لا بصوا الفرشه دي جميله جدا، تغسليها برضو كده بعد ما تخلصي بالصابون كده بتاع المواعين، تنشفيها كويس وتعنيها. بصوا كده التوم كده، وتعنيها بقى ايه للسمك المره الجايه. اكمل بقى كده يا بلاش ما اطولش عليكم. كده بقى يا حبايبي طبعا خلصنا بقى اول سمك. بصوا ده بتاع القلي ده بقى اول حاجه بنبدا فيه ده يا بنات. بعد كده بنركنه نخش بقى في السمك بقى الصينيه. بصوا لازم بقى نحشي كده برضو ونطعمه برضو من هنا من الفتحات دي كده يا بنات. لما تجيب بقى السمك اللي بتاع الصينيه لازم يبقى صغير كده، ما ياكلش بقى الحجم ده يا بنات كده. بصوا ما يكونش الحجم الكبير ده كده، لازم يبقى صغير. ده بتاع القلي ده بتاع الصينيه، ده ما بياخدش وقت ايه في السوا وكده. بصوا هو طبعا بقى ناشف كده وجميل. بصوا بنحطه بقى في الفتحات دي كده عشان الملح طبعا والطعميه. بصوا بالشكل ده كده، والطعميه كده من بره كده عشان التوم بتاعه. اول حاجه بتبدأ ده الاول وبيتركن بتاع ده بقى ساعه او ساعتين. اول ما تعملي السلطه كده وتعملي الرز يكون هو ايه قاعد في التتبيله حبه حلوين كده. اجهز بقى كده الصينيه بتاعت السمك ده يا بنات وارجع لكم تاني. ده طبعا بقى احنا حاولنا بقى السمكين طبعا يا بنات، السمك بتاع الصينيه والسمك بتاع القلي وركناهم بقى على جنب كده. معانا بقى صينيه يا بنات هنعمل بقى فيها صينيه السمك. جايبين بقى بصلايه كده واحده كده هنقطعها. قطعها بقى اي حاجه كبير صغير اي حاجه بالشكل ده كده. اي تقطيع يعني تقطعيه كده كده يا بنات على طول كده. وطبعا بقى مجهزين بقى الطماطم معانا. بصوا الطماطم دي معايا مجهزاها في الخلاط. بصوا اقطعها كده على طول كده قطع كبيره اي حاجه مش فارقه يعني، كده تستوي اصلا في الصلصه اصلا. نكمل بقى كده عشان ما اطولش عليكم. بقى يا بنات ده حطينا بقى طبعا قطعنا بقى البصل وحطينا بقى الزيت. طبعا الاكله دي يا بنات الصينيه دي بتعمل بزيت مش بسمنه. بصوا كده حبه حلوين كده. طبعا بقى مش هنحمرها قوي يا بنات، هي بس تتشوح بس كده يعني البصلايه كده تدبل معانا كده. نحط الطماطم مش عايزين نحمر، تدبل كده يا بنات وارجع لكم كده واوريها لكم. كده طبعا بقى البصل اتدبل معانا كده بالشكل ده كده يا بنات. انا حطيت بقى معلقه تومه دقناها برده مع السمك. بصوا يعني هي البصله كده دبت كده معانا شويه كده، ما حمرتش كده بالشكل ده كده. وحطينا معلقه التومه كده تتشوح كده مع البصله. بصوا تدبل بس كده. معانا بقى عصير فلفل كده بارد كده بقيت مقطعينهم. بس واحد اخضر واحد احمر مقطعينهم كده. انتوا عايزين تحطوا بقى حبايب ماشي حطوا براحتكم يعني. كده يبدا كده مع بعض كده دقيقه بس كده، وبعد كده نحط الطماطم بتاعتنا. وهنكون ده بقى كده والنار عاليه ما وطيتهاش خالص. ريحه بس البصل كده تطلع مع الثومه كده والفلفل وريحتهم بقى حلوه كده، نشم ريحتهم كده. ودي حاطين بقى الصلصه على طول. كده بقى ده طبعا بقى شمينا بريحه البصل كده مع الثوم مع الفلفل كده ريحه جميله طالعه. طبعا بقى كده نضطر نحط بقى الطماطم بتاعتنا. البهارات بقى يا بنات اللي احنا حاطينها مع السمك دي احنا نحطها بس هنا. نحط بقى الملح، نفس البهارات اللي احنا حاطينها هناك هنحطها هنا. طبعا الكمون اساسي بقى الطبخه دي كلها كده، السمك ده كله طبعا الكمون، البهارات، الفلفل. دي المكونات اللي احنا حاطينها في السمك. تسبك كده بقى يا بنات وارجع لكم تاني. كده يا بنات تعالوا بقى بنخلي بقى الصلصه كده على النار بقى بتغلي كده تسبك كده نص تسبيكه كده يا بنات. احنا بنقلي بقى السمك ده طبعا مش هنقليه قليه كامله، نص قليه كده يا بنات. بعد كده بنحطه في الصلصه على طول يعني مش هنحمره كده برده. اما احمره برده هوريلكم. طبعا باخدت بقى الليمون ده يا بنات اللي احنا غاسلين بيه السمك، حطيته واحده في الزيت طبعا عشان الزفاره، مش اي زفاره في السمك لما تيجي تقليه يعني. هنشوحه بس كده تشويحه كده بس في الزيت ونطلعه على طول. ولازم بقى الزيت يكون ايه يكون قادح قوي، يكون قادح قوي كده يا بنات. الصلصه طبعا معلين عليها. اول ما انا اقلي السمك ده كنت الصلصه سبكت معايا كده، وبعد كده ايه ادخلها الفرن. برضه همشي معاكم خطوه خطوه كده. بصوا كده
يا بنات طبعا بقى شوفوا الصلصه اتسبكت بقى معايا طبعا مش قوي، بس بصوا شو عامله ازاي، والله العظيم جميله، عايزه تاكل بعيش يعني مش عايزه سمك. شوف بقى الزيت بتاعها مادام زيت كده طلعت كده على الوش كده، بس اتسبكت حلو. ده بقى السمك بقى يا بنات، بصوا كده عليه بقى اللون ده كده، اللون الذهبي ده كده، مش عايزين نحمره كامل. بصوا ده بقى الليمونه بتاع بنشيل الزفاره، ولسه طبعا قلباه يتحمر بقى زي اللون ده كده اللي هطلعهم بقى على طول. كده بقى يا حبايبي طبعا خلصنا بقى السمك بتاعنا. بصوا طبعا بقى نص سوا يا بنات، مش سوا كامل. بصوا لونه مصفر ازاي، نحط بقى كده معاكم في الصلصه يا بنات. طبعا بقى هنسويه كده على البوتاجاز، وبعد كده ندخله الفرن ده كده وش حلو كده. زي ما قلت لكم لازم السمكيه تكون صغيره ما تكونش كبيره. نسويه بقى كده مكانه كده يا بنات كده. هشوف بقى الرز كده يا بنات وارجع لكم تاني. يا بنات قلت بعمل رز بقى معاكم يا بنات. بصوا بقى الاول السمك، بصوا طبعا مغطيه عليه يا بنات، بدل ما يغلي معايا كده لازم اغطي عليه خالص كده. انا بقى حاليا بقى انا فيها رز ابيض، لازم بميه يا بنات وماجي، ما ينفعش بشوربه خالص عشان دي رز بتاع سمك. كده حبه حلوين كده، لازم بقى يتقدح قبل ما نحط الرز. نحط حبه كده لما يتقدحوا نحط لسه كده كده بقى. بنحط بقى الرز كده مع بعض كده يتقدح معانا، نصفيه كده من الميه كويس كده. ده بقى يا بنات ما ينفعش نحط فيه شوربه خالص. نحط فيها مكعب ماجي مكسره كده يا بنات. نحط بقى الملح بتاعنا، نقلب بقى كده تقليبه حلوه كده الاول قبل ما نحط الميه بتاعتنا. اهو كده بقى يا بنات حطينا الميه بتاعته. بصوا لازم بقى الميه بقى على وش الرز كده يا بنات كده، ما يكونش هي كتير قوي عشان ما يتعجنش منك. كده حطيت بقى مكعب ماجي وحطينا الملح. طب يشرب بقى خلاص وينشف خلاص كده يا بنات. نغطي بقى عليه نشوف بقى السلطه، وبعد كده اخر حاجه طبعا السمك هنقليه. كده بقى طبعا وطيت بقى الرز يا بنات الابيض اللي احنا عملناه سوا. معايا بقى السلطه يا بنات عباره بقى عن خيار، بصوا خيار يا بنات، ومعايا طبعا طماطم، ومعايا فلفل رومي، ومعايا طبعا جزرية واحدة يا بنات، ومعايا بصلاية طبعا احمر، ومعايا طبعا ليمونة او انت تحطوا زيادة ماشي، ممكن ليمونتين، ومعايا طبعا كزبرة ده اساس طبعا للسلطة يا بنات الكزبرة. قطعها بقى كده يا بنات ونخش بقى على قلية السمك بتاعنا. يا بنات بقى لقيت بقى السمك طبعا بتاع الصينية، وطبعا كبيت بقى زيت التانية يا بنات، وغسلت الطاسة كويس وحطيت طبعا زيت نضيف. معانا بقى الرز بقى يا بنات، ده بقى زيت بقى في السمك التاني. بصوا طبعا قلبتهم فلفل ونشف ازاي يا بنات مطيبة عليه خالص. بس حبيت بس اقول لكم بس على الزيت ده ما يتعملش ورا بعض كده، لازم الزيت يتكب وبعد كده اجيب زيت تاني نضيف كده زي ما انا جبت كده. قال بقى السمك التاني يا بنات وان شاء الله اوريه لكم. يا بنات بنحط بقى الليمون بقى اللي قلت لكم عليه ده يا بنات، ده بقى بيشيل الزفاره. بصوا عشان كده بيقول لكم خلوه يتغسل كده مع السمك. تعالوا اوريكم بقى السمك بقى اللي احنا هنعمله. دي التاني برضه يا بنات بس زودنا بقى عليه دقيق. بصوا هنعمل بقى كده نفس السمك التاني. بصوا كده، بس حبيت بس اوريكم الليمون ده يا بنات اللي بيتحط في الزيت بيشيل اي زفاره كده. بس احنا برضه غسلناه غسله حلوه يعني، ويعني برضه حبه حلوين كده. نبقى الكميه كلها كده ونقليه، وبعد كده بدلكم بقى مع السمك اللي في الصينيه، والسمك اللي ده والبتاع ده الرز وان شاء الله والسلطه. كده يا بنات بقطعنا بقى السلطه بقى بالشكل ده كده، ومعاها كزبره. نحط بقى 3 معالق خل كده يا بنات، وحطيت طبعا ليمونتين كده يا بنات. طبعا بالخل والزيت بيخلي السلطه طعمها حلو قوي بزيت الزيت يا بنات، وبيديها لمعه كده حلوه الزيت كده. طبعا بقى بقى للسمك يا بنات، وان شاء الله اقدم لكم بقى مع السلطه والرز وصينيه السمك التاني في الفرن. كده بقى يا بنات بقى خلصت بقى وصفه اليوم النهارده يا بنات. طبعا بقى اتمنى بقى الاكل يعجبكم يا بنات. طبعا خلصت بقى السمك وادي الصينيه. طبعا والله العظيم الصينيه دي جميله جدا وهتعجبكم. طبعا دخلتها الفرن يا بنات، طبعا خدت تشويحه كده مكملش دقيقه. وادي الرز بقى اللي احنا عملناه. عايزين بقى تعملوا بني برضه، التغيير برضه حلو. انا حبيت اعمل النهارده ابيض والسلطه يا بنات. واتمنى بقى وصفات الدنيا تكون سهله عليكم وبسيطه. لو عجبكم بقى الوصفه يا بنات تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا الجرس عشان طبعا كل جديد يوصل لكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.